النصبات حقت البلاي ستيشن 5 كل ما لها قاعده تزيد. وش تتوقعوا الاشياء اللي قاعده توصل للناس بدل الاجهزه؟ وبرضه هواوي بين السيناريوين القادمين مع الاداره الامريكيه الجديده في عام 21، هل هم حيصيروا اكبر صانع جوال او لا في العالم؟ وبالتاكيد سامسونج اجهزتها اقرب من المتوقع، بالذات ازاله النوت صارت حتميه نوعا ما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بسامسونج، ونعم يمكن بالفعل التقرير الماضي اللي ذكرت فيه أن سلسلة النوت يمكن تكون نهايتها ويتم استبدالها بالإس، تقرير يفيد أنه بالتأكيد هذا توجه رسمي قاعد يصير عند سامسونج بين التطبيق هذه السنة والسنة القادمة لتكون نهاية سلسلة النوت من العهد اللي تعودنا عليه بأنه كل نهاية سنة يكون عندنا نوت، أو النصف الثاني من السنة تكون لسلسلة النوت. السنة هذه حيكون عندنا 3 مؤتمرات أساسية من سامسونج، مؤتمر المطورين والمعتودين عليه وما يطلع من خلاله جوالات، وأيضا عندنا مؤتمرين. الأول تم تقديمه إلى شهر يناير، هذا المؤتمر متوقع من خلاله سلسلة الاس 21، بجيها بعد شوي بالكلام. المؤتمر الثاني خلال النصف الثاني من السنة قائم، ولكن حيكون متخصص في الفولد، الزي فولد الجديد، النسخة الثالثة منه اللي يمكن تجيب معاها دعم القلم. وأيضا حيكون في إطلاق للنوت هذه السنة كالنوت 21، هذا المتوقع. السنة هذه هي أول سنة يبدأ فيها الانتقال الجزئي إلى أنه تكون سلسلة الاس هي الأساسية وسلسلة الزي هي السلسلة المستبدلة لسلسلة النوت، فبالتالي يكون عندنا فئة الجوالات اللي تنطوي وفئة الجوالات الأساسية الاس من سامسونج. الالترا أيضا من الاس يمكن يحصل على دعم القلم، وبالتالي حيلاقوا مستخدمين النوت جهاز بشاشة كاملة وقدرات عالية وكل الكفاءات اللي هم يتطلبوها من النوت موجودة في أقوى جهاز من سلسلة الاس 21. نوعا ما في منطق للموضوع، عندنا كثرة الأجهزة اللي تطلع من الفئة العليا من سامسونج قاعدة أحيانا تسبب لنا ربكة في المحتوى، وأيضا ربكة في مسألة أي جهاز نختار. فمحبين الاس ينتظروا أحيانا النوت، ومحبين النوت يرتبكوا لما يطلع اس ويقولوا هل بيجينا في النوت هالأمر أو لا. ما لنا إلا ننتظر ونشوف عام 21، لأنه واضح في تغيرات جذرية حتصير بهالسنة، زي مثلا موضوع اللاتيه اللي برضو بتجيب الحلقة. وبداية السنة إطلاق الأول متوقع يكون للإس 21. فلما أقول هذه السنة أتكلم على السنة الجديدة مع الأجهزة التقنية. فالإس 21 متوقع له 3 أجهزة، عادي بلس وألترا. الألترا النسخة العليا اللي بدأ تكثيف الإنتاج عليها لأنه متوقع تكون هي المستبدلة جزئيا للنوت. خاصية دعم القلم هي الشيء الأكبر اللي حيكون فارق إذا تم إعلانه في المؤتمر. نعرف أنه أمر إلغاء النوت صاير، ولكن يظل الاس 21 في حاجتين يمكن مختلفة تطلع في هذه السنة. أول شيء من ناحية التصميم، فشفنا كيف ربع 3/4، الربع المخصص للكاميرات و3/4 الكاملة لجسم الجهاز. مختلف الأمر صح؟ الأمر الثاني الحواف، هل بتكون زي المعتادة مع سلسلة الاس أو بتكون حواف زي اللي طلعت مع الآيفون؟ للأسف يكون هذه الحواف هي اللي تكون تؤكد مع الاس 21 الترا، فيبينا ننتظر ونشوف. ومعليش يعني ما بقي أصلا شيء، كلها شهر ويكون المؤتمر بإذن الله في شهر يناير. متى بالضبط؟ أتوقع نصف ديسمبر حيتم إعلان تاريخ المؤتمر حق سامسونج بإذن الله. أنتقل الحين وأفكار أخرى يمكن تطلع مع هذه السنة، وابتكارات اللي نزلوها سامسونج في البلوج المخصص لهم في المدونة الخاصة فيهم. ونزلوا 3 ابتكارات مختلفة للجوالات الذكية، واحدة منهم جوال ما ينصفط مرة واحدة بل ينصفط مرتين، ثنيتين موجودة في نفس الشاشة. ما تحملنا واحدة، كيف نتحمل 2 ما أدري. يظل في مبدأ ثاني لجوالات تنفرد زي اللي شفناها من الجي، وبرضه مبدأ ثالث لجوال يعني قاعد برضه يصير لوحي وينطوي في نفس الوقت، فلوحة المفاتيح تندرج داخل الجسم. المبادئ كثيرة والتصميمات كثيرة، وظهور تصميم على مدونة لا يعني أي تأكيد أنه هذا جهاز قادم، فقط أفكار قاعدة تداولها سامسونج مع معجبينها في المدونة الخاصة فيها، تجنبا لأنه كل ما شفنا تصميم صار الناس تقول هذا الجهاز الجديد القادم. لا أبدا، مو الأمر زي كذا، بل أنه الآيفون 13 حيكون زي الآيفون 12 من مبدأ التصميم، وشفنا رتم التصميمات مع آبل كيف تستمر. فمهما شفتوا أشكال تخيلية وانطباعات ونقدر نقول كونسبت، هذا الشيء أبدا مو أكيد على الجوالات الجاية. ولكن على سيرة آبل، نسخة مخففة متوقعة من الإيربودز برو، فتكون إيربودز برو لايت. أول شيء الاسم مطول وما عجبني. الأمر الثاني إن صح إطلاق هذه النوع من السماعات حتكون أخف بشوي من الإيربودز برو، وحتكون بقيمة $199. ولو صح هذا الأمر حيكون 3 سماعات، سماعة الإيربودز برو
برو لايت وثم الايربودز برو، بحيث انه الامكانيات تكون مختلفه ما بين هذه الاجهزه. ما صرت استغرب على ابل انهم يطلعوا نسخ لايت ونسخ اس اي، لانه هذا الشيء اللي شفناه في عام 2020 ومتوقع مع دخلة 2021 يكون نفس الرتم. سلسله اقتصاديه من ابل تهدف إلى الوصول لمستخدمين أكثر واستحواذ على حصة أكبر من السوق. بروجكت لاتيه أو مشروع لاتيه هو المشروع اللي في مايكروسوفت من خلاله حيتم تبني تطبيقات الأندرويد بشكل كامل على منظومة الويندوز، وبالتالي يمديكم تحملوا التطبيقات من متجرهم الرسمي لويندوز. هذا الأمر سبق ذكرته في الحلقة الماضية، كل ما له قاعد يتأكد أكثر، بل أنه المشروع اللي اسمه بروجكت لاتيه صار حقيقة وطلع شيء واقعي موجود، ومايكروسوفت واضح أنها تسعى إلى هذه الشراكة الكبيرة. مايكروسوفت بحس البرمجيات اللي موجود عندها قاعدين يهدفوا إلى أنهم يجيبوا منظومة متكاملة وشريك استراتيجي أكبر، فلو مايكروسوفت وأندرويد اتحدوا حنرجع لشيء جدا رائع ظهر فترة من الزمن واختفى. بالفعل ترى صار في أحد المؤتمرات وتكلم تقريبا على 13-14 كان في جهاز طلعت فيه شركة سامسونج، وهذا الجهاز كان يحمل نظامين تشغيليين، هو لابتوب فيحمل نظامين تشغيليين مايكروسوفت وأيضا أندرويد، فكان الجهاز يمديكم تدفعوا النظامين مع نفس الوقت، ويمديكم تسوي دراج دروب ما بين نفس النظامين للملفات والصور وغيرها من الأوامر. فكان الأمر مرة رايق وممتاز، وسويت له مراجعة في مؤتمر هذاك السنة وكان شيء خرافي نتشوق له، ولكن المشروع قتل بالكامل وما هو موجود على أرض الواقع. فهل جاء الزمن الحقيقي اللي يبغى لها رجعة لهذا المشروع أو لا؟ ننتظر نشوف. والنصبات كل ما لها قاعدة تزيد على البلاي ستيشن 5، نعم على موقع اي باي بالتحديد وبرضو عالميا حتى عندنا في المملكة العربية السعودية، وكمية النصب اللي في العالم قاعدة تصير لبائعين يدعوا انهم يبيعوا البلاي ستيشن 5 وبالتالي يقدروا يرسلوا اشياء جدا غريبة، منها في الولايات المتحدة الامريكية علب بسكوت، علب فاضية، كراتين مليانة ورق وغيرها من الاشياء اللي توهم صاحب الطرد بانه سيحصل على البلاي ستيشن من يوم يفك هذا الطرد يلاقي الامور ما هي بحقيقية ويلاقي له خيشة رز وانتهينا. الفكرة لازم علينا كلنا نحذر ونحتاط من هذا الأمر، والبلاي ستيشن 5 قادم لا محالة بكميات أكثر حسب تصريحات نفس الشركة. وأيضا لازم نحط بعين الاعتبار أنه ما في أسماء جدا كبيرة وكثيرة على ألعاب حصرية حاليا البلاي ستيشن 5، فصح شغف الحصول على الجهاز الجديد جدا مهم ورايق وهذا موجود عندنا، ولكن الواقعية وأمر التوفر شيء جدا ممتاز لازم نتبعه وما نندرج وراء كثير من المدعيين والمنتحين في العالم، فيبغى لكم تنتبهوا من الموضوع ترى صاير مرة كبير. وآخر شيء انتقل للسيناريوين اللي موجودة عندنا، مسألة مستقبل هواوي مع الوضع القادم في الولايات المتحدة الأمريكية والرئاسة الأمريكية. السيناريوين المقترحين على الطاولة، أتكلم على الموضوع من واقع تقني ما لي أي دخل في أمر السياسة مع هذه السالفة ومع هذا الخبر. فالأمرين أولهم مع الإدارة الجديدة للولايات المتحدة الأمريكية أنه تكون العلاقات مع الصين أفضل وأحسن، ويتم تصحيح الأمور بشكل إيجابي مما يفتح التجارة مع الصين ويفتح التعاملات بشكل أكبر. في هذه الحالة هواوي بتكون مرة مبسوطة وبنلاقي عودة تدريجية للخدمات وأيضا للتحديثات لكامل سلسلة هواوي، وحنلاقي البزنس حقهم يزدهر بشكل جدا مجنون في العالم، وحيوصلوا للمرتبة الأولى خلال نهاية السنة كأكبر صانع جوالات في العالم لا محالة، جودة وسوفتوير وانتشارا وبيعا وكل حاجة الصينيين يقدروا يوصلوا لها. إن صار هذا الأمر يمكن يكون وضع الولايات المتحدة الأمريكية في تربع على عرش التقنيات، أمر فيه ربكة على نهاية السنة، بحيث أنه الصين هم اللي حيكون لهم اليد العليا، عندهم السكان وعندهم الانتشار العالمي، ليش ما يكونوا هم أكبر ناس بواقع الأرقام. السيناريو الثاني، لو قلنا أن الرئيس الجديد في الولايات المتحدة الأمريكية أبقى الأمر على ما هو عليه للتحفظات وأيضا الريستريكشنز والقيود على شركة هواوي، نعرف أنه المسيرة للأمام حتكون صعبة، وخاصة أنه كثير من دول العالم اتبعوا نفس هذا النهج، ولكن لو استمر هذا الأمر حنعرف أنه مع نهاية السنة في نظام التشغيل الجديد حيكون نضج وأفضل وينزل مع جهاز الميت 50 لعام 2021، وبالتالي يكون دخلت النظام الجديد مع كامل الدعم لمنظومة هواوي اللي متوقع يطلعوا فيه خلال عام 2021 خدمات الإيميلات الخاصة فيهم مع استحواذ جدا ضخم وجميل للعالم في إعطاء نقدر نقول محفزات لهذه الإيميلات من سعات تخزينية، من تمكين، من وصول وأشياء أخرى. أيضا الأمر الثاني أن هواوي نفسها تحاول تسعى إلى نشر متجرها الهواوي آب جاليري بشكل أكبر في العالم، وإعطاء التطبيقات المحلية دور أكبر وأجمل من الشيء اللي هم قاعدين يسووه الحين. ما شاء الله قاعدين مجتهدين، وبالتأكيد حتكون هواوي برضو انتشرت ولكن ما صارت هي رقم واحد في العالم هذه السنة.
أو عام 21 حتكون عام 22 هي أكبر صانع جوالات. فالأمر في كل السيناريوهين اللي يدوروا في راسي لا محالة هواوي بتصير أكبر صانع جوالات في العالم. زادت القيود، قلت القيود، بيستمر هذا الأمر حسب ما أراه. هل هذا الشيء أنتم من ناحيتكم تشوفوه منطقي وواقعي يصير على أرض الواقع أو لا؟ شاركوني في التعليقات، وبرضه قولوا لنا كيف تشوفوا الطريق للأمام مع التقنية لو ما كان فيها الصين من ناحية الأجهزة، مو الإنتاج، مو المصانع، لا من ناحية الأجهزة اللي قاعد تقدمها هواوي. نهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.